السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. عارف راسي غبرت عليكم بزاف، هادي 12 يوم ما لحت شي فيديو، حيت عارفين الدراري الفروض والامتحانات، راكم عارفين كلشي بلا ما نخبي عليكم شي حاجه. المهم الدراري، قررت ناجل الفيديوهات، ولكن السبب الرئيسي اللي خلاني نغبر على هاد la chaîne ولا الفيديوهات هو السؤال الدراري ترسلت ليا plan، فهمتي؟ هو اللي خلاني نحبس هادشي كامل. وبمناسبة هاد الحدث التاريخي العالمي قررنا نشريو souris جديدة، وماشي اي souris. قلبت مزيان وبحثت مزيان في 12 يوم على واحد souris اللي بواحد الثمن، يعني افضل souris غناخد بداك الثمن. الثمن غنخليكم في الاخر ديال الفيديو، غتصدموا ديال بصح. المهم الدراري، شرينا ال souris، ودابا باش ندير لكم فيديو على ال souris اللي شريت وندوي لكم عليها ونشرح لكم داكشي اللي فيها. ولكن اكثر حاجة كما قلت لكم غتصدمكم هي الثمن ديالها الدراري. وفي هذا الفيديو غنشرحوها كاملة وما تخافوش، غنقول لكم منين شريتها. المهم الدراري، بلا ما نطول عليكم، نتلاقاو في الفيديو مورا ال intro. وحنا رجعنا لكم، ودابا غندوي على ال souris اللي كتجي من الشركة ديال لوجيتيك، الشركة اللي معروفة في العالم، الشركة ديال les souris وال mouse داكشي، كدير حتى les tapis وكدير حتى les webcams، بزاف ديال الحوايج. الشركة عندها qualité مزيانه والسمعة ديالها مزيانه عالميا. والاسم ديالها الدراري ال souris لوجيتيك G 102. هاد الماوس معروف بزاف، وهادي احسن ماوس غتلقاوه في الفئة السعرية ديالها، يعني في داك الثمن اللي غتاخدو بهاد الماوس ما غتلقاوش شي ماوس احسن منه. المهم الدراري، هاد الماوس كتجيب 8000 DPI، يعني سريع بزاف، وانتم اصلا ما تحتاجوش 8000 DPI. اقصى حاجة زعما ال gamer اقصى حاجة كيستعملوها 3000 4000 كاع القويش. وكتجيب ال RGB، الحاجة زوينة تقدر تتحكم فيه من logiciel، وفيه بزاف ديال ال animation وداكشي، يعني بزاف تقدر تبدل الالوان في الجناب وتخلي وسط اللون اللي بغيتي. المهم كاينين بزاف ديال les animations. والمستشعر ديال الدراري ما كيفوتش 3 ملم، يعني ملي كتشري ال souris وكتحولها من بلاصة اخرى على ال tapis ما كتحركش في ال PC. وهاد اللعيبة غيحتاجوها بزاف، واللي غيفهموني هما صحاب ال gaming اللي كيقصوا الالعاب، خصوصا الالعاب ديال ال shooter games. وحتى في الشدة ديال اليد الدراري مزيانه بالنسبة للناس اللي ايديهم صغيرة حتى المتوسطة، بحال اللي ايديهم صغيرة وما صغيرة ما كبيرة بحال ايدي هنايا كتجي في الوسط. ولكن الحاجة الدراري اللي خايبة في هاد ال souris اللي ما عجبتنيش بزاف هي كاينين فيها بزاف ديال النسخ، يعني فيها ال fake بزاف، غتلقاو ال fake بزاف. خاصكم تحضيو راسكم وانتم كتشريو باش ما تاخذوش ال fake، حيت يقدروا يبيعوا لكم الدراري ال fake بالثمن ديال ال original. ولكن انا دابا غنوريكم كيفاش تفرقوا بيناتهم. ولكن الحاجة اللي غتاكد لكم 100%، يعني 100% بان هاد ال souris بان original وماشي fake، هي logiciel G Hub اللي يمكن لكم تحملوه. خاصكم غير تدخلوا اي متصفح تكتبوا G Hub، ديروا download، وخا تكونوا حملتوه، يعني غتحملوه غتحملوه عاود ملي غتدخلوا ال fichier غتلقاوه غديروا ليه download عاوتاني وغتخليوه يدخل لكم في ال PC ديالكم ديك الساعة باش غتدخلوا. ولا لقيتو قرا لكم الماوس، يعني تعرف على الماوس وخليكم تحكموا فيها، يعني راه original. الا مش عارف على الماوس بقاو يقول لكم connecter ال mouse، عرفهم انكم خديتو من السبحة، خديتو من الدرحه. المهم الدراري، واش غنقول لكم، حاولوا تجنبوا دوك الناس اللي يكونوا كيبيعوا في الزنقة شي حاجة بحال هكا. حاولوا تاخذوا من الشركات اللي معروفين، Setup Game، Ultra PC، Next Level، كاينين بزاف الشركات وانا غنوريكم ال site اللي خديت منه. المهم الدراري، ال site اللي خديت منه انا وعلى ضمانتي، يعني متخافوش، على ضمانتي ها هو جبت منه ال souris original 100%. الماوس كتجي original كما قلت لكم. اللي غيصدمكم بزاف في ال site هو الثمن ديالها، الثمن قليل في هاد القاعدة، والثمن الدراري هو 200 درهم، 200 درهم 4000 ريال، يعني هذا هو قليل بزاف بزاف فين غتلقاوه. وال site هو الدراري هو Ultra PC. غنخلي لكم ال link ديال la souris في les commentaires. وكما قلت لكم الدراري، ال souris كتجيب 200 درهم و livraison سريعة بزاف. اليوم بحال اليوم كما قلت لكم commandيت، الغد لي وصلتني. كتوصل سريعة ب 35 درهم. ولا بغيتو livraison gratuite، يمكن لكم تمشيو للمحل، كاين في مراكش وقيلا وكاين في كازا. المهم الدراري، نتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. المهم الدراري، peace، تهلاو.